أزول أزول يا سيمان وانا مرحبا يسوان ثنمير تمقرات في الكرة الجديدة سلام يلس أو ندينيغ أعطاكم الصحة. أحلى سلام لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم عند كولا. اليوم كولا جبت لكم وصفة البيتزا ولا محبوبة الجماهير كيما نسميها هنايا، خاطرش شكون اللي ما يحبش البيتزا. donc خممت puisque c'est la période des examens ولا وقت الامتحانات، حبيت نقلش ولادي على بها طيبت لهم البيتزا. هذه البيتزا مختلفة على البيتزات اللي كنت نطيبهم، طيبتها بطريقة مختلفة وجات كيما تاع المحلات ولا خير. donc نقول لكم تبعوا الوصفة حتى النهاية، ما تخلونيش في الوسط، كملوا la vidéo حتى الأخير حتى تستفادوا وتدوا مني كيفاش يقولوا الوصفة بالكامل. دي la pizza باستاكين حوايج la sauce tomate. donc دي la sauce tomate نكون غاش ما à part طوماطيش يزما توك les morceaux يمشطح ريغ الشطح الملح ثون السكر شوية الزيت نكتر زيت وزمون مي ثقيه يركني محقا توك ستفرشط ريغ شطح الكركم شطي في فيا بركان c'est tout. هنايا في la sauce حكمت الطوماطيش، حكمت شوية ملح شوية سكر شوية زيت، خليتهم تقلاو حتى طابت هذيك الطوماطيش، كرفستها بالفرشيطه وزدتها شوية فلفل اسود شوية كركم. هذا ما كان ما نزيد والو في la sauce تاعي ونخليها تطيب على غرضها. دوكا نروحو la pâte. في la pâte نسحقو هنايا لازم نفهم لكم مليح، نسحقو كاس تاع الماء من بعد باش نلحق نص ريتله تاع نص ريتله نكملو بالحليب. donc 500 مليلتر. نبداو بكاس ماء ومن بعد باقي حتى نوصل 500 مليلتر نكملو بالحليب. صافي نص ريتله ما بين الماء والحليب. ان شاء الله فهمتوني. ومن بعد نزيدو له حبه بيض، مغرفه تاع سكر، مغرفه تاع خميره الخبز، ونزيد له نص كاس تاع الزيت. هنايا تشوفوا ما حطيتوش خاطرش نسيتو، حطيتو في الاخير. نديرو له 2 كيسان فرينه ونخليها تختمر. ما تنساوش الملح bien sûr. ذاكي ثورا غنطفي الكاس بومان، الكاس بومان après باش نسلحق نص ناريتلا اثن كيميو سويفكيا. صافي حواجه نص ناريتيا ما بين ويفكيا اكد ومان. صافي حواجه كان الكاس بومان لا راستني باش صوصيا نص ناريتيا اث كمية ذا يفكيا. وسانوغ ثا نجي غص غص تمثوت، وسانوغ ثملالت ثا نجي السكر شوية الملح، وسرنوغ نفس الكاس الزيت. ذاكي تسوغو ثاري غاري غاري خثبري ميثي دمك ثا heureusement ميثاغتيد. après mélanger كلش ومن بعد تجمع غسالة سين الكيسان فرينة وتجا غادي reposer واحد 10 minutes. ميثوايا غيبدا اي تايا دينا دوغايا غادي كمية غاش يقيم. هنايا نخلط جميع المقادير. قلت هنايا حطيت كاس ماء والباقي كملته بالحليب حتى لحقت 500 مليلتر ولا نص ريتله. زدت له بيضة، ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز، ملعقة كبيرة تاع سكر، شوية ملح، ونزيد له واسمو الفارينه، نص كاس زيت، ونزيد له الفارينه واحد 2 كيسان ونخليها تختمر. هذا ما كان. اثن تورا ذاكي ميكوي شطح ال mélange ني ناخذ كما الصيغة تجمع الفارينه حال ما صوصيا la pâte وثلي تاقورات ورثلي تيقاق جالس نتكل ولكن ندفع la pizza نون اشكيت ياق ذي لي طاباكي غتحذر مع في la farine تتلم كان شطح شطح. حبيباتي هنايا بعدما اختمر الخليط الاول نبداو نلموه بالفرينه حتى نتحصلوا على عجينه طرية، لازم تكون شوية تتلاصق في اليد باش هكذا تحصلوا على واحد البيتزا ولا اروع. ذاك غروث توايا ماري غاس الزيت استني مكولا تاعنا الزيت خاطر تيتيني تسوغ ساري غاد دي تزواراني الزيت. heureusement مكتاد مكان مازال شوية liquide ال mélange ني sinon ثروي في الليل. صافي او نديني غارتت دي تزوارا وتتالا ثلاث ثورا مكي خمان كينيا يسوق المخ نكولا. حبيباتي هنايا الزيت انا نسيت ما حطيتوش في الاول، donc نقول لكم حطوه في الاول مع المقادير الاولى. هنايا انا نسيت مزية تفكرتو مع هنايا وماشي حتى تلمت لي العجينة. donc نقول لكم ما تنساوهش ديروه في الاول، خاطرش تشوفوا دارت كولا الزيت تقولوا نسات كولا ما قالتناش نزيدو الزيت. انايا برك نسيتو ما حطيتوش في الاول. تاني هي la pâte نينا مي تجمع وقت الفرينة هكا كي غاد تصوصيم مي قاتي هي تمنطات شوية ذوك فوز هو كنا وندفع la pizza ني اشكيت ذاك تيدار يمكن كن كان تسمي موك la pâte ني وتحوج يكون عروف واش تتجم اتايا. هاي ليك العجينة تاعنا كيفاش لازم توصلوها، هذا هو القوام تاعها، لازم تكون تتلاصق شوية في اليد باش هكذا البيتزا تاعكم تجي بنينه وجميلة. وهنايا ندهنو شوية يدينا بالزيت وبعد نحطوها في اي صحن ولا في récipient ولا اي حاجة باش تختمر فيه، لازم نغطوها مليح هكذا باش تطلع لكم بالخف. surtout هذه الايام بارد الحال باش تطلع لكم بالخف لازم تغطوها مليح. تاني هي la pâte نغميثوية ذاك زمان ما ستارزما قاض مي لا ثوية وندزيك مي لا normal اسبوم directement هكا من كينيا تيدمم تديفيزي ما في سبعة ونتفغد سبعة حبوين بيتزا ذاكيا la quantité ياكيا يتخمال كينيا ونتفغد سبعة صافي تديفيزي من الكل هكا كان زمان تخمم من الميزان ما الا كتفغ ما ونتفغد هذيت نا عيني ميزاني مش كخمان كينيا donc ني عاونت تكوبي مال كلها ونتفات سبعة حبوين la pizza. هنايا حبيباتي بعد ما اختمرت العجينة نبداو نقطعوها الى 7 كريات. هنايا خرجونا سبعة كيفاش يقولوا بيتزات سبعة حبوين بيتزا voilà 7 ونتفات 7 يخرج لكم 7. وبعد نبداو نشكلو فيهم ونخلوهم يرتاحوا شوية ما بيد نوجد واش نحط فوق la pizza. من تجي les boules نذر ستة كهتوي ما دهكي غوكا سارة اتان la sauce tomate ني امشي دفاغ اشكيت ميث بويور كلي داين تسويو كمان غير شوية نزيد زمور ذاك دمع دا زمور دمع دا فرماج ودمع دي فيفي كونوي كل يوم ذي زواق كني سيوا كل يوم نيسا هذا ستير المهم la pizza ياكي هذا la pâte لكن هانو فرماج يستخدمه يسوفغيد la pizza ني عشكيت يسال فنا ويسادعني يفسي rapidement donc كيف كيعاون دا شوف فرماج تخدمه كل كل يوم افرماج يفون فلاس دعني. حبيباتي هاي لك la sauce tomate كيف خرجت، خرجت الله الله، خرجت حمراء ما زدت لها ni طوماطيش تاع البواطه ni الفلفل العكري، هذيك طوماطيش برك وحدها وخرجت ما شاء الله. juste كي طابت حطيت لها شوية زيت الزيتون وحكمت الزيتون الاخضر قطعته وشوية فرماج وشوية الزيتون الاخضر الاسود افركان. درك نبدا نشكل العجينة تاعي ولا نشكل البيتزا تاعي. انا حكمت هذاك ال rouleau رقيق يعاون بزاف في الخدمة. نبداو نشكلو البيتزا تاعنا وبعد تشوفوا كيفاش نحطها تطيب. هذا كي عاد دماغ rouleau يا كاع رقاق ماضي ماضي يتاون مليح ذي الخدمة. وذكم مصيغه ذي طالي la pizza ينو يقد يترقق ماضي ماضي خاطر باش ونتفغ ساعة ويني وساعة شغل بوغرو ما ونتفغ سا يشوفوينني هي قاونة تثرم ترقاق ماضي ماضي مي تخمم كي داين تغايوك ترقاق تثرم سنيوه تيطالين بيان ثغاي ترقاق دينا تثرفد مع سنيوه سينا تبيكي موك تفرشيطه خاطر وكني خاطر كتغلبنا راه يشوفوينني وتفاغش كي تبقى ستعمل la sauce tomate سينا ستعمل زمور ومن بعد ستعمل فرماج سفلى وكذي فيفي هذا كاع نيغد كل يوم ديال اين اين يساك وخام اين ميزمر. المهم ترايسي مع la pâte اكو دعنا ونديني la pizza تحميه فرماج يقدر يمكن اكو فرماج كي هاندا كان يمكن هنفكا وندا فرماج تخدمه ان شاء الله هذه تجرب وكان يعجب. كي حلينا هذيك العجينة ولات رقيقه بزاف، لازم تكون رقيقه بزاف باش هكذا ما تكونش معجنه من الداخل وتجي خفيفة ومنبله. هنايا نحطوها في السنيوه، نديرو لها la sauce tomate، نديرو لها الزيتون والفلفل والفرماج. هذا الفرماج يذوب ذوبان كما يقولوا ويجي بنين تانيت. نزيدو لها الزيتون من الفوق، انتم ديروا لها واش تحبوا، ديروا اللي كاين في الدار. المهم تخيروا نوعية الفرماج مليحة و la pâte تخرج لكم شابه. هذا ما كان. مي تكفي غير كل يوم ذاين راه سكاين يقن اتاوي غاث كوزيت تمثوت وتسبغ داخل la cuisinière نا داخل ال four سبارت دي كوزيت تمثوت انو ميقار تا كوزيتو بيدون قا تزرم تفغت اشكي دين داير والله ما يحقق مي سبايوث اتشن مي سبايوث اتشن ويحقق غير من با فيلم حال 200 نقول اني اسنني c'est bon ذاين طروال جديد يد فيلم ثلاثي sinon فاض la pizza بساكيا اشكيت دايور هانا تتويم تفغد ما شاء الله. هذيك البيتزا تاعنا واجدة بعد ما طيبتها. طيبت ما طيبتهاش في ال four تاع الكل اللي نطيبو فيه كل يوم، طيبتها في ال four الحديدي ولا تقدروا لا عنده four سعادة تجي تاني شابه. خاطرش السر في البيتزا لازم تكون النار قوية. البيتزا تحب النار، تحب النار تكون قوية. c'est pour ça ما تخرجلناش في الدار كيما تاع برا، mais بصح في هذا الفرن اقسم بالله خرجت كيما تاع برا ولا خير. خاطر في الدار تقدروا تديروا لها كامل واش حبيتو. la pâte خرجت ما شاء الله، donc جربوها ان شاء الله تعجبكم. هنايا وصلت لختام la vidéo. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم عجبتكم. نخليكم في امان الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ثاني هي بضاعة ثقا la vidéo جاكم دي لامان دي ثلويث ارتيكل النظام ان شاء الله.